جاي وجايب الكادو وما بغيتوش يدخل. علاش؟ بغيتو تشاركوا معاه باش تبانوا. هذيك راه ماشي صدقه لاله دنيا باطمه. راني واخا ما كنبغيش نهضر ونعاير شي حد، ولكن راه كتوصلوا للناس ماشي غير الكلام العظم كاع باش غادي يبقى يهضر. راه خصكم ماشي غير السبان، ماشي خصكم غير هذا، ولكن حنا كنتقاو الله، وعيب نبقاو نهضروا على خوتنا المسلمين هكايا. هذيك راه ماشي صدقه وما دايزالكمش. الصدقه لله او لا سيدي، وهي الصدقه اللي كتكون مستوره سترها الله سبحانه وتعالى يستركم. ولكن نتوما سمحوا لي، نتوما شوفوا غير اللباس اللي كتلبسوا، عاد بغيتوا الصدقه غيقبلها منكم سيدي ربي. نتوما مفضوحين، صدقتكم مفضوحه. فهمتوا؟ انا تنقول لكم هاد الهضره وراني معصبه عليكم. يلا انا راني مقلقه على هاد الاسلام اللي ولا هكا. علاش ما بقاش الاسلام كما كان؟ بغيتوا تمثلوا بلا راكم تبغيو الله وراكم قايمين بالواجب ديال الله سبحانه وتعالى. راه حاشا باش غادي تكونوا قرابين من الله، باش غادي تقربوه بالمناكير. هيا حتى الراجل اللي جايب داك الخاتم وهو غالي وكادو، ويتساهلوا هادوك الناس، دوك الوليدات الله يسهل عليهم. وهذاك اللي عطاه الله سبحانه وتعالى، داك اللي بغى له داك الشيء هكا كيشوفوا الله، اللهم لك الحمد ربي جزاه، ولقى فعلا المحسنين، ولقى الناس بحالكم نتوما اللي وقف معاهم وفرح ليهم. ولكن ماشي هكاك، راه ماشي هكاك، ماشي خصكم غير راسكم وتبغيو غير راسكم. وانا تنقول لكم اللي بغى الصدقه، هذوك الناس ما حستهمش، وانا راني انا هما راهم عزازين عليا وبقاو فيا. وتنحيي ديك البنت، هذيك البنيه اللي هي بحال البنت ديالي، انا تنقول لها الله يعطيك ايام سعيده والله يكمل عليكم بخير وعلى خير. حسنتي بداك الراجل وقبلتي عليه، الله سبحانه وتعالى يقبل عليكم في الجنه. وكاينين البنيات اللي مرضيات بحال هكا وكيعرفوا ما بينهم بالله وكيخافوا من الله وتيبغيو الخير. ولكن بالنسبه لك بنتي دنيا باطمه، راه ماشي فعل الخير. اما الصويري، انا اصلا الصويري ما تنبغيش. علاش ما تنبغيش؟ بزاف د المناكير تيدير، وانا تنقولها وكنهضر مباشره وتنهضر ما فيهاش كاع غادي نبقى نخبع ولا نقول هذا. اما نتيا كنحترمك كنت نحترمك وعزيزه عليا على ود اللي بغى له داك الشيء هكا كيشوفوا الله، اللهم لك الحمد ربي جزاه، ولقى فعلا المحسنين، ولقى الناس بحالكم نتوما اللي وقف معاهم وفرح ليهم. ولكن ماشي هكاك، راه ماشي هكاك، ماشي خصكم غير راسكم وتبغيو غير راسكم. وانا تنقول لكم اللي بغى الصدقه، هذوك الناس ما حستهمش، وانا راني انا هما راهم عزازين عليا وبقاو فيا. وتنحيي ديك البنت، هذيك البنيه اللي هي بحال البنت ديالي، انا تنقول لها الله يعطيك ايام سعيده والله يكمل عليكم بخير وعلى خير. حسنتي بداك الراجل وقبلتي عليه، الله سبحانه وتعالى يقبل عليكم في الجنه. وكاينين البنيات اللي مرضيات بحال هكا وكيعرفوا ما بينهم بالله وكيخافوا من الله وتيبغيو الخير. ولكن بالنسبه لك بنتي دنيا باطمه، راه ماشي فعل الخير. اما الصويري، انا اصلا الصويري ما تنبغيش. علاش ما تنبغيش؟ بزاف د المناكير تيدير، وانا تنقولها وكنهضر مباشره وتنهضر ما فيهاش كاع غادي نبقى نخبع ولا نقول هذا. اما نتيا كنت نحترمك وعزيزه عليا على ود دوك العائله ديالك اللي كنا كنتفرجوا فيهم وكنسمعوا لهم وتيقولوا كلام مزيان. ولكن انت خرجتي من الجنب صراحه، انت خرجتي من الجنب. راه ما بزاف ديال الهضره اللي تتهضري حتى على المغاربه، وراه حنا كنا ولاد 9 شهور، راه حتى شي واحد ما احسن من الاخر. في الاخر شنو غادي نديو؟ كنت انا بيضه، ولو تكوني ماشي غير في شبعانه فلوس ولا مرتاحه. ولا انا كنهضر على نتيا ما متواضعاش. اولا هزه راسك بزاف للسما، ولكن حنيه مع الله سبحانه وتعالى، حنيه. بغيتي ديري الخير،
الله يجازيك بخير. تا دوك الناس راهم يتستاهلوا، ولكن هذا الراجل اللي راكم رفضتو بغيتوه يبين يدير الاشهار معاكم، وتا نتوما تكونوا بحال اللي قلتي غادي تكونوا مساهمين نتوما معاه. علاش ما كتبغيوش لخوكم المسلم تا هو يقدم شي حاجه لله سبحانه وتعالى ومستوره؟ نتوما مفضوحين وباغيين الصدقه مفضوحه وراه ما دايزه لكم حتى شي حاجه. خرجوا اللي كيبغي الخير يخرج يمشي عند دوك الناس اللي ما لاقيين ساكن فين يسكنوا، اللي تتكون عليهم الشتا وصابرين القطره وصابرين لولادهم محنين. الا كنت انت مبرعه انت وولادك اولا ولادك الناس الاخرين مبرعين، راه وحدين اخرين مساكن ما لاقيينش. شتي كاينه مرا كتبغي غير تصنت لكم وتعرف شنو كاين، في الاخر كتبقاو تبريباريو بالفرنسي وهي ديك السيده ما عارفاش، وماشي غير وحده ولا جوج، راه بزاف الناس اللي ما قاريينش وما فاهمينش كيبغي يتصنت لكم وتيقول لا هادو تيهضروا بالفرنسي راني ما عارفاش. هضروا خليكم طبيعيين. اللي تديروا الصداقات هضروا عرفوا بالقيمه ديال الناس الاخرين اللي ما عندهمش. خرجوا ديروا الصداقات للناس اللي ما كيعيدوش، خرجوا بحال هاد العواشر ديروا الصداقه وتكون مستوره. ماشي خصكم غير الاشهار وتشوفوا شي واحد صافي ولا عليه الكلام ولا مشهور وهذا كتزيدوا حتى نتوما تشهروا. والمهم من هذا الكلام كاع كامل وهذا الشيء اللي غادي اللي تنقول انا تنطلب منكم تسمحوا لي الا هضرت معصبه ولا هضرت بشي حاجه غلطه ولا هذا، راني يا وليداتي باغيه لكم حتى نتوما الخير، راني ما باغيه لكم شي حاجه ديال الضياع. الله يهديكم والله يهدي جميع المسلمين اللي راحنا غالطين. راه ما تسحبوش، راه الانسان راه تيغامر بواحد القدر ديال المال وتيقول راه ربي قابلوا ليا ولا راه العالم لله. انا تنقول العالم لله، راه الصدقه ماشي هكاك، ماشي هذيك هي السنه ديال الصدقه، ماشي هذيك هي. لا كاينين الناس كيعانيو، وانا تنقول لذاك الراجل اللي جاي من مدينه اخرى وجاي حتى لعندكم وباغي مسكين يقدم ديك الهديه وما بغيتوش، الحمد لله راه مقبوله له عند الله سبحانه وتعالى، وهناه سيدي ربي هناه من داك الدخول اللي غادي يدخل معاكم واللي غادي يشوف المناكر. انا تنقول لك ولدي والله ولدي انا تنقول لك راه ما يغيضكش الحال علاش ما دخلتيش وقدمتي ديك الهديه. ها انت قلتي بالله راه حتى يتسالى داك الحفل وغادي تدخل وتعطيها لهم، هذيك راه فيها خير كثير. ربي راه ما بغاكش تدخل لداك الحزب الشيطاني. شتي لحقاش انا ما تنهضرش على دوك الوليدات هادو اللي مساكن اللي فرحانين براسهم، الله يكمل عليهم. انا تنهضر على دوك الناس. انا عارفه دابا اشنو داك اللباس باش كاينين دوك العيالات تما في وسط الرجال، وتما راه داخل الشيطان بيناتهم، وانت نجاك والله غيجازيك على فعل الخير، وكدير الخير الله غادي يجازيك عليه كما درتي مع داك ما كنعقلش تاع السميه ديالو، هذاك اللي قدمتي له خاتم هو الاول. المهم ديك الهديه ديالك اللي قدمتي كما قلت لك دابا في الاول اللي قدمتي لدوك هضرش على دوك الوليدات هادو اللي مساكن اللي فرحانين براسهم، الله يكمل عليهم. انا تنهضر على دوك الناس. انا عارفه دابا اشنو داك اللباس باش كاينين دوك العيالات تما في وسط الرجال، وتما راه داخل الشيطان بيناتهم، وانت نجاك والله غيجازيك على فعل الخير، وكدير الخير الله غادي يجازيك عليه كما درتي مع داك ما كنعقلش تاع السميه ديالو، هذاك اللي قدمتي له خاتم هو الاول. المهم ديك الهديه ديالك اللي قدمتي كما قلت لك دابا في الاول اللي قدمتي لدوك وقيله مصطفى وهذا انا داك اكشوان اكنوان، انا ما كنعرفش ننطق بهم بزاف وما تنبغيش نقول ديك الهضره. انت الله يجازيك بخير وما يبقاش فيك الحاله ولدي. انا كنقول لك من هنا راه الله بغاك ما بغاكش تدخل لداك المناكر، وعارف ما بينك وبين الله، ومهما جبتي الحديث ديال الرسول عليه الصلاه والسلام راه برافو عليك. راني كنقول لك الله يجعل سيدي ربي يرزق لك الايمان في القلب ويرزقك باش تكون مع اخوك المسلم، كما كتشوف شي واحد ما عندوش وكتبغي تعاونو الله غادي يزيد يعاونك. انا كنقول لك من هنا مبروك عليك انت بعدا اللي ربي سبحانه وتعالى نجاك من داك الشيء.
وتنقول دوك الناس الله يهديكم، الله يهديكم، واللي بغى فعل الخير كما هادوك يتستاهلوا. انا راه ما كنقولش شي حاجه فيهم، انا فرحت لهم وبالعكس انا مقدراهم، وواحد الفرحه ديال ديك البنت اللي راه هي تفاهمت مع داك الوالد وتجاوجوا فين غير تلاقاو غير في السبيطار. والمهم والقصه راكم عارفينها ما غاديش نقولها لكم. انا فرحانه بها وتنقول لها من هنا كنعاود نقول لك بنتي الله يعطيك سيدي ربي يعطيك الهنا والراحه والسعاده انت وداك الراجل. وهاد الناس اللي نظموا لكم الحفل ديالكم كنقول لهم الله يهديكم، الله يهديك بنتي. دنيا باطمه، راه الدنيا فايته، راه ما غادي يكون معاك في الاخره لا فلوس ولا بانون ولا حتى شي حاجه، راه غير فعالك وعمالك. اتقي الله، لا انت ولا هذوك اللي معاك، هذوك الرجال اللي راهما كيحسبوا راسهم رجال ولكن راهم في نفس الوقت راه ماشي رجال. انا من عندي ماشي حتى شي واحد ما راجل، كاع اللي كيمثل مع المراه ماشي مرتو، كاع اللي كيديروا المناكير في التلفزيون ولا في بحال هكايا راه انا بعدا كنحسبهم ماشي رجال. وتنتمنى الله يجعل سيدي ربي يهديكم، الله يهديكم، الله يهديكم، الله يهديكم. راه ما دايم غير الله سبحانه وتعالى.